راسكم. الله يعاون، الله يعاون، الله. السلام عليكم، اهلا، بخير، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك، الحمد لله. كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير يا رب. غتقولوا لي كي جاكم الماتش ديال البارح، المقابلة ديال البارح ديال المغرب وزامبيا، كي جاكم المقابله؟ انا المقابلة في première mi-temps الدراري لعبوا مزيان، فهمتي، ما خلاو ما داروا، ولكن في ال deuxième mi-temps مستوى طاح وطاح طاح بزاف كاع، فهمتي، طاح بزاف. ولهذا خاص المدرب ما خصوش، ما كانش عليه يوقفوه، فهمتي، ما خصهمش يوقفوه. المدرب ما دار حتى حاجه، صح، حتى حاجة ما دارها، والو، ما دار والو. كاين لا عنصرية ولا حتى شي حاجه، ما كاين والو، ما كاين لا عنصرية لا والو. بنادم بغاو فيه الخدمه، راه وقفوه، صافي، هادشي اللي كاين. داك موتسيبي تا هو غير تابع، غير تابع. قال ليه سميتو داك الخليفة ديالو ولا ما عرفتش اللي معاهم في سميتو في الكونفدراليه، قال له يحبس، صافي يحبس. ولكن علاش غيحبس؟ خاصو يحبس على شي حاجة، فهمتي، شي حاجة علاش خاصو يحبس. والجزائر محيحه، منوضه حيحه غير بوحديتها، غير بوحدها، منوضه حيحه على الدول العربية كاملة وعلى افريقيا ولا ما غيحملك حتى شي واحد. لا لا لا، حتى واحد ما غيبغيك، فهمتي، حتى واحد ما غيبغيك الا لا تقاديتي معاهم ومشيتي معاهم في الطريق ديالهم. ما تبقى تنبح بوحديتك، راه ما خداماش الخيل، ما خداماش لك. المغرب شنو دار لك؟ ما دار لك حتى شي حاجة، ومع ذلك تابع المغرب، تابعو اش دارك القجع؟ واش القجع هو اللي قال لهم غلبوها باش ما كان؟ ما هدرش، ما تكلمش. القجع تيسير الفرقة سميتو المنتخب ديالو وداخل الجامعة ديالو، اش دخلك فيه يا سيدي؟ اش دخلك فيه؟ اش دخلك فيه؟ السيد ما دار حتى شي حاجة، الا كان دار شي حاجة راه تيديرها مع الفرقة ديالو، مع المنتخب ديالو، فهمتي. انا المنتخب ما عجبنيش في ال deuxième mi-temps، هذا هو اللي مهم. ال deuxième mi-temps هو تيخرب، اما في première mi-temps كان داكشي، كان ماتش زوين غادي متكافئ. المهم الفرقة كانت شاده منتخب زامبي، عاطيه على شي دور، كان في يديها، شاده الفرقة كاملة، شاده في يديها. والتدخلات داك نايف اكرد، العظامه، داك النايف العظامه من ويلي، دار داكشي زوين. لاعب مخير. هذاك وقع كان في الوداد، كان في الوداد ومشى للفريق اللي كيلعب فيه دابا. ولكن اش نقول لك، كويري وكويري بمعنى الكلمة صراحة. انا اللي بقى فيا هو هذاك الجزائريين، الجزائريين مساكن غير تينبحوا النبيح، نبح من هنا نبح من ليه، وخدام تيخربقوا، تغلبوا، تقساو، قساتهم موريتانيا، موريتانيا قساتهم اللي عمرها غلبت حتى شي فريق عربي. وفي افريقيا براسها عمرها ما غلبت شي فريق الجزائر. جات فيهم، جات الجزائر صرعوها، عطاوها على جدور. سببهم المغرب ورا القجع اللي دار داك الشيء السي، فهمتي؟ راه القجع اللي دار داك الشيء. القجع وصحابو، فهمتي؟ القجع هو اللي خربق داكشي، هو اللي خربق ليهم داكشي. ما كون ما القجع كون راه دازو، كان يديو كاس العالم، كاس العالم كانوا غيديو. جاب الله ما تخساو، ما تاهلوش. ما كنت تاهلوا كنت داو لنا كاس العالم، كون ولات فضيحة نيشان. الجزائر تدي كاس العالم، الجزائر دات كاس العالم، غتولي الهضرة كثيرة، الهضرة كثيرة غتولي العالم كامل تيهضر بالجزائر، الجزائر دات كاس العالم. ويلي وسيري تكاي مع راسك، سيري تنعسي، سيري تكاي، سيري ترقدي، انت ما قاده على لا على هذا لا على هذا، خدامه تتخربقي. كاس العالم غنحقوا دي كاس العالم، قال لكم كنت اهلنا حنايا كنت دينا كاس العالم، ولا نديرو داكشي اكثر من داكشي اللي دار المغرب. انت ما درتي حتى في افريقيا، ما غاديري في المغرب. افريقيا ما درتي حتى حاجة، بقى غاديري في المغرب، غاديري في كاس العالم. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. تخلي سوق راسك، تخلي سوق راسك. الجزائر، الناس ديال الجزائر سمعتي بن شيخه شنو قال؟ بن شيخه سمعتي شنو قال؟ قالك ما كاين لا حقره لا والو، الفرقة لعبات غلبتنا، فهمتي؟ الفرقة غلبات لعبات وغلبتنا، وحنا ما درنا حتى حاجة. هادشي اللي قال بن شيخ. كون كان عندكم فريق، كان عندكم فريق كون غلبتو، نتوما الفريق ما عندكمش. عاد كتهضروا والهضره، الهضرة كثيرة. الصحراء مغربية، ها القفطان جزائري، الكسكسو جزائري، بزاف بزاف بزاف. كسكسو جزائري والقفطان جزائري، الجليج جليج الجليج جزائري. الله يهديك. الجليج جزائري. والله يهديكم، الله يهديكم على راسكم. اما المغرب راه ما داير لكم حتى شي حاجة، نتوما اللي دايرين ليه، فهمتي؟ نتوما اللي دايرين ليه، ما هو راه ما داير لكم حتى شي حاجة، حتى حاجة ما دايرها لكم. نتوما اللي تتهضروا به، كتنعسوا به وتفيقوا به، فضيحة دايرين ليه صافي. المغرب داخل سوق راسو، داخل سوق راسو، وانتوما عاطينا الغوات، الغوات عاطينها ليه، فهمتي؟ ما عطينا الغوات والصداع والروينه. قال كون تاهلوا كون داو كاس العالم. كون تاهلوا كون داو شي كاس العالم ديال الميكا اللي كيتنفخ، اللي كينفخو تيلعبوا به الدراري، تيلعبوا به الدراري الصغار، يقدروا يديوه. اما كاس العالم قادين به مواليه، فهمتي، مواليه اللي قادين به. والمغرب ولا قاد باش يديه كاس ان شاء الله، وغادي يديه ان شاء الله، واش فهمتي، قاد باش يديه. من يوصل النصف النهاية وتأمرت عليه فرنسا وخساتو من نصف النهاية، عرف بالله راه المغرب كاين، المغرب موجود وكاين با حبيبي. يلا الاخوان اللي عجبو الفيديو دير like والاشتراك وال partage. يلا الخوت، يلا الخوت، شكرا. سمحوا لي راه شحال هادي ما لحت شي، ما كنلوحش هاد الايامات هادي كاع، عندي شي ظروف داكشي علاش ما كنلوحش. يلا تهلاو الخوت، الله يعاون، الله يسخر، الله يحفظكم. يلا الخوت اللي عجبو الفيديو دير like وال partage والاشتراك، صافي. يلا الخوت تهلاو في راسكم، الله يعاون، تهلاو.